السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناة أملة للطبخ. اليوم إن شاء الله غادي نحضر وصفة جديدة، وصفة صلصة الطماطم اللي ممكن تنفعنا إن شاء الله في أيام رمضان. وعلى التذكير فإن هذه الأيام نستغلوا الفرصة ديال مطيشة رخيصة ونحاولوا ما يمكن نعملوا صلصة الطماطم. احنا اليوم غنعملوا صلصة الطماطم وليست الطماطم المركزة، هنا كاين الفرق. ولا بغيتوا ان شاء الله نعملوا فيديو على الطماطم المركزة اكتبوا لي في التعليق ونعملوا ان شاء الله هذه الوصفة هذه. انا استعملت 2 كيلو ديال الطماطم، ممكن تستعملي 4 كيلو. والمقادير اللي غادي تشوفي غادي تحاولي تدوبليهم. عملت 2 كيلو الطماطم، غسلات مزيان وقطعتها على 2. كما كتشاهدوا، ونحيد ليها الزريعه ونحيد ديك النباته البيضاء وديك النباته الصغيره الخضراء، وغنقلبها على نعمل اللاطه ديالي ديال الفران ونحط دوك النصوصه مقلوبين بهذاك الشكل حتى نساليو هذيك 2 كيلو د المطيشه. من بعد ندخلوها للفران، غندهنوها شويه بالزيت من الفوق. وندردرو عليها واحد شويه د الملحه، وغندخلوها للفران طيب حتى تولي ديك القشره تبان كحله، حتى تحرق ليها القشره من الفوق. بحال هاد الطريقه هادي كتبان لكم القشره حتى كتشوط القشره. فملي كتبرد تنحيدو القشره ديالنا ديال الطماطم. من بعد غادي نحضروا الخليط اللي غنعملو مع الطماطم ديالنا. هنا غادي نحتاجو بصله حمراء متوسطه على حساب 2 كيلو ديال المطيشه، غادي تكون غير متوسطه. جزره قزويه متوسطه نقطعوهم. نزيدو وريقات ديال الكرفس كرافس، ونص قبطه ديال المعدنوس. بالنسبه ل 2 كيلو غادي نعملو غير نص قبطه ديال المعدنوس ونديروهم في الطحانه. هاد الصلصه ان شاء الله غادي نحتاجوها مثلا في البيتزات، غادي نحتاجوها في مثلا الخبيزات المعمرين. فمثلا في الخبيزات المعمرين ما تقدريش تعملي طماطم مركزه، وانما كتعملي صلصه الطماطم. وفي المعجنات ممكن تستعملي هذه بعد ما كطيب مثلا مقارونيه او لا شي حاجه هكذا كتستعملي هذه من الفوق. اما المركزه ممكن خصك طيبيها مع المعجنات. هنا ملي غنطحنوهم ما غيكونوش مطحونين بزاف، يكونوا شويه حرشين كما كتشاهدوا، نخليوهم حرشين شويه.
بعد نعملوهم في الطنجرة ديالنا بالطريقة هذه. غنضيفو واحد المعلقة صغيرة ديال الابزار والفلفل الاسود، وانا زدت هنايا معلقة ديال القزبر مطحون، ومعلقة ديال كبيرة ديال الزعتر يابس ناشف. ممكن الا عندك الريحان مثلا نسمي بالريحان ولا الحبق، الا عندك الحبق ولا الريحان ممكن تزيديهم. ومن بعد زدت انا واحد المعلقة كبيرة ديال التحميرة حمراء، مسحوق الفلفل الاحمر الحلو، وزدت 3 المعالق ديال الزيت بلدية. عملتي اكثر من 2 كيلو الطماطم مطيشة، تقدري تعملي 5 المعالق الزيت ولا نص كاس. وغنديو هاد الخليط هذا نشحروه، ماشي نطيبوه بزاف، نشحروه. وغنجيو المطيشه ديالنا الطماطم ديالنا بعد ما بردات غنحيدو لها القشره كما قلنا وغنطحنوها. وكاين 2 طرق، بغيتي تطحنيها بغيتي تعمليها هكذاك، ولكن مع الطياب غتبقى تعجنيها بشي عجان، بشي معلقه كبيره اولا هذيك باش كنعجنو البطاطا. انا طحنتها. دابا غادي نزيد على هذيك الحشوه اللي عملنا تاع البصله والجزر. متنساوش تدعموني بشي لايك واشتراك، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب، واشتركوا معنا الا ما كنتوش مشتركين. انا زدت واحد شويه الملحه، تقريبا معلقه صغيره. انا بعد ما طابت واحد شويه زدت 4 الحبات ديال الثوم على حساب 2 كيلو المطيشه. انا زدت 4 الحبات ديال الثومه، طيبتها واحد شويه. هي غادي تطيب على نار مهيله والمده ساعه او اكثر. تعملي ليها غير نار مهيله وخليها تطيب على خاطرها واحد الساعه المكانه اولا اكثر كاع من ساعه الا كانت عندك، الا كانت النار قليله بزاف. ملي عملت الثومه غادي نردها عاوتاني طيب. من بعد ما طابت غادي نزيد باطو ديال الطماطم المركزه، هذيك ديال 70 غرام. عندك مثلا كميه طماطم كثيره غادي تزيدي باطه كبيره ديال 140 120 غرام، ونخليوها طيب على خاطرها واحد كما قلت لكم ساعه ونص ساعه وربع على الاقل ساعه. هنا بعد ما وجدات عندك الاختيار، بغيتي تعاودي تطحنيها، بغيتي من الافضل تخليها بحال هاد الطريقه هذه كتكون حرشه زوينه، مثلا لي بيتزا زوينه بزاف الحوايج. من بعد ما بردات غادي نعملوها انا اختاريت هاد القبيبيشات هادو ديال البلاستيك، هاد العبوات هادو كيعملوا فيهم محليوات، يعملوا فيهم كيتباعوا عند دوك العطاره ولا اصحاب الحلويات اللي كيبيعوا لوازم الحلويات، كيعملوا 50 فرانك الحبه، ولا بغيتي بزاف ممكن تاخديهم اقل من 50 فرانك. بعد ما عمرناهم المهم غادي تغسليهم، غادي تدوزيهم واحد شويه د الخل وتعمريهم وتسديهم مزيان وتحطيهم في الفريغو. انا عملت هذا القياس هذا على اساس انك منين تجبدي وحده غادي تستغليها كامله في نهارها. اي وصفه غادي تلزم لك وحده ولا جوج
مبغيتش نعمل في طاسات كبار، فانت عاجب ليا وحده من الفريكو غادي تستعمليها كامله. ممكن يبقاو في الفريكو واحد 3 شهور تقريبا، ما يوقع لهم حتى حاجه. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه هذه وتحضروا الطماطم في هذه الوجبه هذه ديال الرخاء مطيشه. وشكرا على المشاهده. وإلا بغيتوا الوصفه ديال الطماطم المركزه ما عليكم غير تطلبوها لي في التعاليق. وشكرا على المشاهده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.